السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ صحة بخير؟ واش تعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هنايا حبيت ندير عشايه اللي كان عبارة على روز بواحد la sauce magnifique. هنايا عندي حبه تاع بصل متوسطه عادي، نقسمها en deux. voilà، رحيتها قدامكم في l'hachoir parce que l'hachoir دوك نحتاجوه. واش راكم البنات؟ لاباس؟ واش تعاودوا؟ واش اخباركم؟ الحمد لله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. مرحبا بحباباتي الجدد واللي راهم يدعموا فيا، ومرحبا toujours toujours نقولها ونعاودها بحباباتي القدم. دار داركم، مرحبا بكم، والقناة قناتكم. هنا عندي فوق على نص البصله هذاك زدت عليه، انتي واش بغيتي ديري كمية، سكالوب ولا dinde hachée ولا المهم كمية اللي تكون متوفرة عندك. voilà، نحطهم دوكا ونرحيهم بالعقل. هنايا حبيت ندير en deux fois. voilà، هنايا عندي morceau صغير تاع زبدة باش يعطيني طراوه لل dinde hachée تاعي. عندي كمية لاباس بها تاع المعدنوس. voilà، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله، لك افضل الصلاة والسلام. هنا comme les ingrédients ou bien التوابل، عندي فلفل احمر، عندي ثوم bien sûr، عندي شوية تاع كركم، عندي شوية فلفل اسود. هادو هما التوابل. وانا حبيت هنايا نزيد شوية تاع زنجبيل، الملح bien sûr، ou bien الربح اللي نربحو كل ان شاء الله. voilà un petit peu. voilà، حبيت نزيد من عندي انايا شوية تاع زنجبيل parce que صحي بزاف هو والكركم، نحب نستعملهم انايا في كلش. كاين بصح حوايج اللي ما يتستعملش فيهم الزنجبيل. voilà، نرحيهم سيداتي ونعاود نولي ليك اختي العزيزة. هنايا نديرهم des boulettes ونعقبهم في la farine كامل، تعرفوا ديروها ان شاء الله. voilà، باش ما يجيناش la vidéo طويل برك وما تملوش نتوما مني وما ديغوتيوش. voilà، لربح الوقت c'est tout. ان شاء الله هذا الفيديو يا البنات يا العزاز يا الشابات يا العذرات يا الحنونات يلقاكم بخير وعلى خير. كيما نقول لكم دائما مرحبا بكم والف مرحبا. voilà، هنايا راني نرمد فيهم مليح في la farine parce que لاه la farine باش ما يلصقوليش في la poêle في المقله، en plus يزيدوا يعطيوني الخثوريه la sauce تاعي. voilà البنات، voilà نكمل بهذه الطريقة. voilà، هنايا عندي deux poêles، عندي زوج مقالي اللي راح نطيب فيهم une fois pour toutes parce que خليت حتى قريب نتعشى وباه درت la sauce وباه درت au même temps راح نرافقها بالروز. voilà، نحط كمية تاع الزيت، انا ما حطيتش بزاف، كمية صغيرة برك parce que هنايا في هذا الاثناء بالذات راح نقوي للنار، لاه راح هنايا نعطي لهم هذيك la couleur dorée برك، مانيش راح نطيبهم. على هذيك اللي قوي للنار تاعك وخليهم ياخذوا لك هذيك la couleur الباهيه parce que من بعد راح يطيبوا لنا في la sauce. voilà، والصورة تعبر عن ما اقول. ان شاء الله تكونوا يا حبوبات قلبي بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. ان شاء الله نكون نعرف نهضر باك ونسلكها. هانا بشوية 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 رانا نتعلموا، واحد ما زاد معلم، وان شاء الله ربي يعطينا غير الصحة والهنا برك، ويدخل علينا سيدنا رمضان بالصحة والهنا يا ربي. يا ربي يرزقنا الصحة والهنا وش تمنينا اللي في قلبها حاجة ربي يقضيها لها. اي طفله سمعت هاد la vidéo الله يعطيك، الله يرضيك، الله يبعد العين والبلا عليك، قولي امين حبوبات قلبي. هنايا في la poêle ال deuxième ندير شوية تاع الزبدة، انا عندي الزبدة هذه الذايبه اللي تتباع هكذا واجدة. voilà، ديري الزبدة اللي تكون عندك، ما تتقيديش قلت لك ذاك العام بالشي اللي نحطو لك انا ولا نحطو لك واحد اخر. نخليها تحملي غير un petit peu ونطلق فيها الروز. الروز نحكي لك على الروز، الروز انا درت كاس، ديري حساب افراد العائلة تاعك. انا درت كاس، هذاك الكاس ديت غسلته bien comme il faut، ومن بعد فرغته من النشا تاعو. après واش درت له؟ رنختو في ما سخون حتى جيت دوكا باش. نستعملو، صفيتو وجبتو باش دوكا نحمسو في ديك الزبدة كيما راكي تشوفي حنونه. voilà ديري كلش parce que راني دايرة بالكيل، حنا عاد الافراد زوج برك، سما كاس الحمد لله هكذا باش ما نضيعوش، وباش même كي يبقى الغدوه يبقى لك شوية ماهيش حاجة. voilà كيما راكي تشوفي حنونتي. هنايا نتبلو، نسبق شوفي نتبلو كيما تبلت التوابل اللي درتهم في ال dinde hachée تاعي. ندير الملح، ندير شوية ثوم. الثوم هنا لا من احسن لا عندك ثوم بودره ديريه يجي هايل. ديري شوية فلفل احمر على جال la couleur، وديري لي شوية كركم وشوية فلفل اسود، هذا مكان. وما تكثريش bien sûr parce que الكمية تكون صغيرة وتكثري. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليك افضل الصلاة والسلام. واش راكم ديروا البنات؟ راكم توجدوا سيدنا رمضان، ان شاء الله يدخل عليا وعليكم بالصحة والهنا وباش تتمنيتو ان شاء الله. واش تمنيت اختي العزيزة، ان شاء الله اللي تسمع الفيديو ربي يعطيك ويرضيك، ربي يلحقك، ربي ينصرك على من يعاديك. قولي امين حبوبات قلبي. هنايا زدت شوية تابل تاع الدجاج فلافا. هنايا مانيش ناسيه ما قلتي ال deuxième تاع الدجاج تاع les boulettes، هاني نحرك فيهم. وهادو دوكا نحمسهم كيما راكي تشوفي، نحمس نحمس نحمس، يعطيو لي هاد la couleur الشابة. نطفي عليهم دوك تشوفي نكمل لك la suite. هنايا نحمس مليح هذاك الروز، ودوك نجيب نمرقو سهل. نسبقو ليه نحيو les boulettes هادوك نحيهم parce que مازالت la sauce ما درناهاش. دوك تقولوا وين راهي la sauce اللي تحكي عليها، راهي جاية، راهي في الطريق، راهي طيب. voilà نحيهم de côté ونحطهم لهيه. كي ندير la sauce تاعي نخدمها كالساع تجي وقت les boulettes نشوفوا واش نديروا لهم. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا ما زدت حتى قطرة تاع زيت، نص البصله اللي كنت خليته في ال début تاع الحبة هذا هو. دوك نحطو يتحمس لي في هذاك الزيت اللي شوية تاع ثوم، فص ولا زوج تاع ثوم، انا عندي مرحي. دوك نحمسهم مليح، نمسح بهم هذيك la poêle. شوفوا voilà هنايا في الروز درت كاس روز، ندير له زوج كيسان تاع ماء، كاس بزوج كيسان، يجيك نيشان، يجيك مزربع، يجيك حبه على حبه، كونك واثقة. وش هي؟ اديلي برك الروز جوده مليحة كيما بسمتي مليح، كاين les choix بزاف، بصح انا نستعمل بسمتي الحقيقة يا ربي مليح هايل، ما كيما حنا نقولوا ما يلصقش ويجي مزربع، يجي حبه بحبه. voilà دوك نكمل نحمسها هذيك البصله وشوية الثوم، ثاني نزيد لهم نفس التوابل ولكن شوية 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 برك، قزه قزه برك. voilà واش تحكي لي اختي؟ merci beaucoup les abonnés جداد، مرحبا بكم. راكم دخلتوا عندي البارح والبارح وحطيتوا لي les commentaires الشابين، ربي يعلي شانكم ان شاء الله. merci beaucoup حبوبات قلبي، ربي يعطيكم ما تتمناو ان شاء الله ويلحقكم بالشي اللي في قلوبكم يا رب العالمين. هكذا كيما كتشوفي تحمسيها مليح، شغل راني نغسل في ديك المقله من الدجاج، فهمتي، من la sauce تاع الدجاج هذيك. voilà وهنايا نمرق برك ونخليها تكتك على نار قليله. هنايا للامانة ديري لي كاس وربع، كاس وربع، بصح ما تخليهاش تنظف لك باش تقدري تشمخي الروس تاعك. ولكن والله العظيم اختيتو غير يجي مزربع حبه على حبه، ما يحتاجش la sauce، يجي يهبل يهبل، غير كيما حنا نقولوا غير مع les boulettes وهو كافي. شوفي هنايا راه شرب لي الماء تاعي، راه presque الروز يطيب لي هنايا، نزيد له واحد 3 minutes ولا ونطفي عليه. هنا les boulettes تاوعي نلوحهم في ديك la sauce. حبينا نبدلو شوية على crème fraîche et tout، eh ben ديري هكذا وقولي لي قلتيها. voilà لوحيهم ثما، après نخليهم يتشربوا شوية من هذيك la sauce. voilà حركي غير بالاخر باك ما تمسيهم ما دوري بهم. Voilà، كيما راك تشوفي حركي هكذا برك، عدليهم في النص. انا باش من بعد كي ندير لهم ال fromage. Voilà، هنايا جبت باش ندير لهم شوية شوية فورماج فوق كل تاع حبه، باش تزيد هذيك la sauce تاعي تعقاد لي مليح. وهذه هي، شهيتكم في الجنة يا الخواتات يا العزاز يا الحبوبات. ما تنساوش البنات، انا ما نزيدش نقول لكم باللي ديروا لي j'aime وديروا لي commentaire، parce que وحده في les commentaires قالت لي تظلوا العام وطول وانتم تشحتوا في les réseaux sociaux. والله يا اختيتو ما عندي بزاف، عندي شهر من اللي حليت قناتي، jamais شحت و jamais قلت ديروا لي. ولكن انا راني نقول الانسان اللي voilà، كي على بالك. هنايا البنات دخلت لكم ودخلت لكم بال drapeau تاع الجزائر، حبيب قلبي، بلادي وعزيزتي، واش كاين. Voilà، هنايا جبت لك ذاك الروز، يا يهبل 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 يا البنات. بصحتنا وبصحتكم وشهيتكم في الجنة يا البنات. الى فيديو جديد والى فرجه واحدة اخرى ان شاء الله. وما تنساونيش بال j'aime وال commentaire، وانتهلاو في رواحكم يا البنات يا الشابات يا العذرات التاوعي. Toujours ندعي لكم الله ربي يوفقكم وينصركم على من يعاديكم. سلام حبوباتي.